انزين track. Track الله يسلمك، شوف track و drag، انت كيفك تبي تسوي ال setup اللي انت تبيه. انا بقول لك عندك ميزانية وما عندك ميزانية شوية اقل، ما عندك ميزانية روح على السوبرا الجديد. عندك فلوس تبي موتر وحش، البي ام ال M2 اليوم. ال M2 اليوم عليه ماكينة ال S 58 ال 1000 حصان كذي. 1000؟ 1000. ايش دعوه؟ والله العظيم ال1000 صاروا يدشون 7 ثواني و8 ثواني. الجديد هذا ها؟ الجديد ال gear ال اوتوماتيك ماله، تبي power، تبي تصيح ناس، عرفت؟ الاوتوماتيك احسن ها؟ تبي سريع اي. 0400. بس هذا اي طيارة، ركب لك تيربو عود، methanol injector، ضبط تعديل شوي على ال gear. الماكينة. وتواير نفسها اخوي. ما يحتاج تبطل الماكينة؟ ما يحتاج تبطل. قاعد طالع ال M3 ذاك اليوم بدون أنا. تبطيل. انا بتروح فوق ال M3 دخت. بطل. انا مو ال M3، انا اصلا ال M2 مو الجديدة الحالية اللي موجودة، قبلها. اللي قبلها هم Competition، عاجبتني. إيه. هم.